الاحتياجات الخاصة. السيد سكوتي، كنا نتحدث عن مراكز ذوي الاحتياجات الخاصة، كيف تعمل، ما هي الإضافة التي تقدمها هذه المراكز؟ طبعا قلت أنه مركز رياحين كباقي المراكز يحاول أن ينشر الطريقة والمعايير المناسبة، فيتكفل بهذه الفئة متخذا في ذلك معايير، بمعنى مقاييس، بداية من الفحوصات الأولية ثم الفحوصات المعمقة. طبعا يقوم بهذه الفحوصات فريق مختص، أخصائي نفسي، أخصائي بيداغوجي، مختص أورتوفوني، ثم لابد من تقرير طبي من طرف الأطباء المختصين كذلك. وبعد ذلك في نهاية المطاف تحدد نوع الإعاقة والدرجة، ثم نحدد بعدها ما هو البرنامج الذي يكفل هذا الطفل. في بعض الأحيان قد نجد أنه هناك طفلين من نفس الإعاقة من نفس الدرجة، إنما المستويات مختلفة، فنجد أن طفل ممكن في عمر 6-7 سنوات عنده مهارات وقدرات متقدمة نوعا ما عن الطفل الآخر، فلا بد من خصوصيات في البرنامج البيداغوجي. هنا تكمن الصعوبة في الحقيقة في المراكز، ما هو البرنامج البيداغوجي الأنسب لكل طفل على هذا المستوى. طيب سيدة فضيلة، يعني واقع البرامج العلاجية لذوي الاحتياجات الخاصة، يعني إذا استبعدنا المراكز الخاصة ربما تنشط بطريقة طريقة كالجمعيات، يعني الواقع البرامج العلاجية الذي توفره الدولة، يعني هناك العديد من النقائص، أليس كذلك؟ البرامج العلاجية هو كما قال الزميل، باش يكون تكفل، يكون عنده بوزيتيف، يكون إيجابي، لازم يكون تعيين هذه الإعاقة في أقرب وقت، يعني كي يزيد الطفل تحديدها، يعني التشخيص المبكر، تشخيص المبكر، لأن كي نشخصوا مبكرا الإعاقة ونتكفلوا بها، ماشي نشخصوها ونخلوا نشخصوها وما كان حتى تكفل ما يصرى والو. كي نشخصوها ونتكفلوا بها اقرب وقت يكون بعد العمل اسهل، ويكون لي ريزولتا بوزيتيف، النتائج تكون ايجابيه، والطفل ينمو عادي اللي نقولوا لفئه مهمه. تبقى لنا فئه صغيره هذيك فيها تكفل خصوص سبيسيفيك لهذا الاعاقه اللي تكون ثقيله بزاف. البرامج، كاين برامج طبيه كي كنا في حاله كما قال لك يروحوا يشوفوا طبيب، مثلا اللي عندهم ليبيليبسي، مثلا اللي عندهم إعاقة سمعية باش يحدوا درجة السمع، كذلك كل الإعاقات لازم لها تشخيص طبي. ثم تدخل الفرقة البيداغوجية بلوري ديسيبلينير، ماشي فيها واحد برك يكون أخصائي نفساني، أورتوفوني، مربية عندها أهمية كبيرة. احنا في بلادنا نطيحوا بالمربيات، ولكن اهميتها ممكن اكثر من الاخرين. انا هذه النظره ديالي، ماشي نظرتي الشخصيه. وكذلك المعلم المتخصص لما يكون الطفل يبدا الدراسه في السنه الاولين يكون برنامج سبيسيفيك برنامج خاص، وتدريجيا نروحوا نتبعوا برنامج التربية الوطنية للحالات التي تندمج على مستوى التربية الوطنية، ولكن ما نطبقوش البرنامج التربية الوطنية كما هو، نكيفوه. لأن ممكن مثلا في حالة النطق ممكن الطفل يبدأ في التربية الوطنية بالحرف القاء، وحنا مع التلاميذ تاعنا حرف القاء النطق تاعو صعيب، نولوا نديروا الحروف السهله، ثم نولوا نديروا هذاك القاف، ولكن تكون البرمجه متخصصه.
في مرحلة التنطيق. في مرحلة التنطيق وماشي من كل في مرحلة التكفل المبكر ثم تدريجيا نطبق برامج طيب نعم التربية الوطنية. طيب بالنسبة إلى إدماج ذوي الاحتياجات الخاصة في المدارس، قلت أنها كانت صعبة ولا تزال صعبة ربما لنقص التأطير، يعني كم هناك ونقص c'est-à-dire que les responsables de l'éducation ils sont pas informés par leur direction. Par exemple, ندخل des مجموعة تاع التلاميذ avec la décision de la direction, avec l'accord de la direction d'éducation, le directeur يخلع يقول لي التلاميذ يقراو. Ça fait pas longtemps, Madame Alouache, en 2017. J'ai eu un énorme problème au niveau des lycées. قال لي يقراو، قلت له يقراو بيك اللي يقراو وبيا اللي يقراو. انت tu refuses, moi je refuse ما يقراوش هاتو. هما شوفهم ils sont très motivés يحبوا يقراو، mais la société quand même مازال ما راهيش واعية vraiment, mais quand même en 2020 quand même il y a des résultats. طيب هناك عدد معتبر من أقسام القوانين الموجودة على سنتحدث عن القوانين، يعني الأقسام الإدماج على مستوى المدارس، هل يعني العدد كافي لاحتواء ربما العدد الكبير لذوي الاحتياجات الخاصة؟ Oui, bon. En général, normalement, هاد الأقسام des classes spéciales à deux, normalement, يتعمموا في كل المدارس. Pour l'instant, ماشي في كل المدارس. Là, il y a une inscription يجوا الأولياء, on inscrit, on prend, on fait le bilan كما يقولوا, on bilan de l'enfant et tout, hein. وتاني دي كونديسيون نشوفوا تاني ولا في تل مدرسه كان قسم فارغ انا نخدم مع الاكاديمي تاني السنين نشوفوا لا كارت سكولير ولا يا اون كلاس فيد ولا اي بي مان دي فوا يعطونا ان لوكال تعليمه، يعني في القانون يفرض انه يتم ادماج هذه المدارس. كاين قوانين سي نورمال، قالت لك 98 خرج قانون التلاميذ يندمجوا ils ont les mêmes droits. C'est une scolarité que les enfants ordinaires. طيب تفضل. شكرا. أريد فقط نعقب على السيدتين الفاضلتين جزاهم الله. طبعا في الموضوع الأول في موضوع المربية فعلا ما كان تقوله السيدة هو مهم جدا. فالدور المحوري للمربي يعد مهم جدا. أهم شيء في المربية وقضية قابليتها وتقبلها للعمل مع هذه الفئة كأول شيء أساسي. الشيء الثاني قابليتها للتكوين وللتطوير في كل مرة، هذا يكفل لنا نتائج إيجابية جدا. الشيء الثاني مثل ما قالت السيدة الفاضلة في موضوع إدماج الأطفال ذوي الاحتياجات الخاصة في المدارس، في الواقع غير ذلك. لا نتحدث عن القانون محفوظ مصون واضح جدا. فإذا ما تحدثنا عن هذه الفئات في المدارس، أولا الإدماج المدرسي ليس شامل في كل المدارس. هنا في العاصمة ناهيك عما أتحدث عن المناطق النائية شرقا شمالا جنوبا، هذه حاجة أولى. حاجة ثانية، الإشكال يكمن في مدى تكوين المربي ولا المعلم ولا المعلمة في المدارس العمومية العادية. هنا يكمن إشكال. فإذا ما كان الولي حب يدمج ولده يعني بصفة أو بأخرى، فإذا ما كان القانون يكفل ذلك، عندما ننزل للواقع نجد أن الطفل يتيه في المؤسسة. لماذا؟ لأن الآليات والمعطيات غير متوفرة في هذه المدرسة. نعم. طيب يعني هذا ربما يعود دائما إلى نظرة المجتمع لهذه الفئة، يعني ما كاش تقبل لهذه الفئة في المدارس حتى الآن. الجزائر بصدد تحضير لمشروع قانون متعلق بالوقاية من تمييز وخطاب الكراهية، والتي ربما يعتبر ذوي الاحتياجات الخاصة أكثر ضحايا هذه الظاهرة. إلى أي مدى ستحمي مثل هذه القوانين هذه الفئة خاصة، وأنه ربما يمنح للضحية يعني ذوي الاحتياجات الخاصة حقهم يعني في مزاولة ربما الدراسة، دخول عالم الشغل، يعني هل تكفي القوانين لحمايتهم؟ نعم فعلا القانون هو عصب أساسي جدا في تماشي الأشياء وفي بلوغ الأهداف بالنسبة لكل الأصناف والفئات والناس والمؤسسات وما إلى ذلك. فإذا ما قلنا أنه فئة ذوي الاحتياجات الخاصة مهمشة فعلا هو الواقع وليس تشاؤم في وطننا بصفة عامة، فالقانون طبعا هو كفيل لأن يردع ويحفظ ويصون حقوق هذه الفئات.
إنما يجب أن يكفل كذلك القانون بالنزول إلى الميدان. فالميدان هو الأساس. هو صحيح. نعم صحيح. سيدة فضيلة، كيف ترين هذه القوانين، يعني خاصة وأن المشرع في مشروع قانون هذا للحد من أو ضد التمييز وخطاب الكراهية، يعني يقول أنه يجب أن تشدد العقوبات على من يحمل خطاب الكراهية ضد ذوي الاحتياجات الخاصة. القانون ماشي غير نديروا قانون يجب لنا ربي هذاك القانون يطبق. لازم يكون نكونوا كلنا نجندوا لمكافحه هذا القانون. نعطيك مثال، مثلا علاش المدراء ما يحبوش يفتحوا قسم على مستوى مدرستهم؟ علاش؟ لان التربيه الوطنيه عندها في اخر السنه الاونور تشرف المدراء اللي عندهم اكبر نسبه ناجحين. يقول لك هو هذا لا يعني انهم لا يمكن ان ينجحوا، يعني صح. احنا انسان، احنا نفكروا كانسان. تقولي لي القانون حاجه والتطبيق حاجه اخرى، كما قال كل ميدان حاجه اخرى. ويقول لك انا ندير قسم تاع اطفال معوقين سواء ذهنيا او حركيا او سمعيا او بصريا، مازال ما عندناش قسم. يقول لك انا المعدل تاعي يحبط وعلاش والاخر. ميم هذه النظره هذه لازم نكرموا اللي يعمل مع اطفال، حتى اطفال عاديين وعندهم مشاكل مثلا اجتماعيه او الى اخره او مشاكل السيره. لازم نكرموا هاد المدراء لانهم يديروا مجهود اكثر. مثلا عنده قسم عنده تلاميذ يديروا له مشاكل الى اخره، هو قدر يخدم معاهم ويتكيف معاهم ويدير لهم مستوى. انا نظن هذاك المدير يستحق اكثر من الاخر اللي عنده تلاميذ ما عندهمش مشاكل. انا هذه النظريه تاعي انا منوش. اذا لازم التحسيس. والتحسيس كيفاش يكون؟ التحسيس تكون من الاولياء، لازم يتقربوا كذلك من المدرسه، وخاصه المؤطرين. وحنا نعرضوا مثلا المعلمين تاع المدرسه يجوا القسم عادي ويحضروا الدرس. كي يحضروا الدرس يشوفوا التلاميذ يجاوبوا ما داروا حتى شيء، يكون هذاك حاجه ديكليك. يقول لك مي هو ثاني سي نورمال با. ممكن عنده خصوصياته يتعلم بالعقل. نعاودوا اشياء عده مرات فقط فوالا. لازم الوسائل. صحيح، يعني الوسائل حتى عند الوسائل. هل وكنت في مديريه النشاط الاجتماعي والتضامن، هل السلطات يعني تولي اهتمام للاستثمار في الوسائل التكنولوجيه يعني الحديثه؟ لو نتحدث عن نذهب الى التشخيص، هل هناك تكنولوجيات يعني نستثمر فيها حتى نستطيع تشخيص الإعاقة مبكرا؟ تشخيص مازال ما عندناش بوليتيك ناسيونال، ما عندناش بوليتيك ناسيونال نشخصوا. احنا اقترحنا لما يزيد الطفل حتى لا ساج فام لا ساج فام او طبيب الاطفال في الكارني ديالو كيشوف حاجه يعني غير عاديه ممكن يديرها ديجا، ويوجد الاولياء من الاول يوجدهم. لكن ما عندناش بوليتيك دو ديبيستاج واضحه ديبيستاج المبكر يساعد التشخيص المبكر يعني على الوقايه عفوا ومواجهه الاعاقه. لا باز دو تو لو ترافاي. كل ما تشخصي اعاقه الطفل et tu le prends en charge encore d'une façon adéquate, avec les résultats beaucoup mieux, bien sûr. طيب بالنسبة لعقبة يعني حتى ما عندناش يعني الإمكانيات، كيف يمكن أنه الأطفال الأولياء أنهم يشخصوا أو يذهبوا لتشخيص الإعاقة إن كان أبنائهم معاقين أم لا، يعني أو هذه الثقافة، لأنه الأولياء يحملوا جزء من المسؤولية أيضا. لازم يكون عندهم هذا الوعي بتشخيص يعني ومعرفة كل المشاكل التي قد تصيب الجنين أو أيضا الطفل. لازم تكوني في مكان الأولياء، هما صدمة لهم لما يعرفوا طفلهم معاق، عنده إعاقة، أي إعاقة صدمة. لازم يكونوا حتى هما يكونوا محضرين، يكونوا الأطباء أو لي ساج فام يكونوا يعرفوا كيفاش يتكلموا معاهم، لأن يزيد عندك طفل وتصيبيه معاق يعني هذا شيء ماشي سهل. مرحلة أولية
ثم تدريجيا يتقبل. احنا اون بليس مؤمنين، احنا نقولوا اللي عطانا ربي هذيك هي نتقبلوها. دونك يتقبلها من بعد يبدا واش يدير. بصح عادة الأولياء ما على بالهمش الطفل تاعهم وقع بغ لي تخيزوميك اللي باينين في تقريبا في زيادة. بالنسبة للأطفال التوحد الأمر صعب نوعا ما. توحد، السمع إلى آخره. كاين إعاقة تأخر بسيكولوجي ولا انتلكتوال اللي غوتاردي انتلكتو. دونك ما يبانش هو عادي ولكن عنده إعاقة. هذاك كي يبدا الطفل ما يمشيش ولا ما يهضرش 3 سنين 4 سنين يبداو الأولياء يتقلقوا يبداو يبحثوا على الحل. طيب عندي مثال واقعي. جاوني دي بارون هذه لا فوت سي لا ميديسين. ils ont détecté la surdité de leur enfant à l'âge واقيلا de 9 mois. C'est un peu en retard. هذه لا فوت ماشي تاع الاولياء. تستطيع تشخيص قبل سي كيلك شوز. نو مي جو بارل دي بارون كي سون الاولياء اللي ماشي مثقفين. دونك لا فوت ما توليش الاولياء، تولي الاطباء. Normalement, dès le premier jour, le médecin peut détecter si l'enfant il est sourd ou là il est pas sourd. طيب تسجيل نحو 35 حالة إعاقة سنويا، هذه يعني آخر إحصائيات اليوم عبر الوطن. أطفال حديثي الولادة تنقسم بين الإعاقة دائمة وأخرى يمكن علاجها. هل برأيك يعني هذا الرقم كبير 35 ألف حالة في السنة؟ فعلا بالمقارنة إلى ما حضر له من إمكانات هو عدد مهيب جدا وعدد مخيف جدا. فزيادة يعني زيادة مفاجئة في كل سنة في الحقيقة. فبالرجوع إلى ما قالت السيدتان ممكن جدا أهمية التشخيص في أن يكون مبكرا. زيادة على ذلك في توحيد الجهود في التشخيصات. فبقدر ما نقول أن العالم منفتح الآن. يستطيع الولي أن يثقف نفسه من خلال الوسائط، من خلال المنصات الإعلانية، من خلال كل الأشياء، من خلال الدورات، من خلال التكوينات. لكن يبقى أهمية التشخيص الدقيق في فريق عمل، فلا يكمن في طبيب أو 2 فهذا مهم جدا. نعم، لابد من تكامل عدد. فإذا ما عدت إلى سؤالك سيدتي، فالعدد إذا لم نحضر له العدة والعتاد فيكون مخيف طبعا. طيب متابعة نساء الحوامل يعني أثناء فترة الحمل هل تساعد على يعني تفادي إعاقة الجنين حتى ولو كانت إعاقة جسدية ليست ذهنية؟ جسدية ils peuvent la détecter. كما les trisomiques ils peuvent les détecter qui quand هل نستطيع يعني تفادي الإعاقة أم حتى لو كان الجنين؟ احنا على كل حال ماشي اطباء ولكن ماناش يعني هل هناك حالات ولكن الامر متابعه. كاين مثلا في استجواب الامهات كاين مثلا لي مارياج كونسونغان هذا ديجا من الاقارب. كاين اذا كان اعاقه في العائله il y a des facteurs d'hérédité pour certaines maladies ولا كانت مريضه ولا صرا لها مثلا اي مرض ويكون عنده فوالا اثناء الحمل ممكن يساعدوا. احنا على كل حال هذا ماشي ميدان تاعنا. ممكن نقول انه في الدول المتقدمه طبعا يحاولون في كل مرة اكتشاف الإعاقة حديثا في جنين الأم، لكن يبقى المشكلة عندما تكمن الإعاقة على مستوى تشوه خلايا، على مستوى ضمور خلايا في دماغ الإنسان، فهنا تكمن صعوبة حتى ولو كان في جنين أمه. فإذا كانت الإعاقة مظهرية، إعاقة يعني على مستوى الأعضاء، على مستوى الأجهزة، على مستوى الحواس، على مستوى فيمكن اكتشافها. لكن الإعاقة الضمور الذهني، الإعاقة التخلف الذهني، هذا ما يسبب ممكن يعني تأخر في الاكتشاف حتى بعد الميلاد. نعود إلى الإدماج. سيدة حورية فتان، كنت منسقة بيداغوجية في الأقسام المدمجة. يعني نسبة الإدماج، لو نتحدث عن نسبة الإدماج في المجال المهني، يعني لا تحترم ربما هذه النسبة في التوظيف لذوي الاحتياجات الخاصة. يعني هل تساعدون هذه الفئة على إدماجها أيضا في سوق الشغل؟ نعم، bien sûr.
كطفل celui qui a eu le baccalauréat, ça remonte à 3 ans. Quand même, ce sont nos propres initiatives. Au niveau de l'université et ça marche bien. D'ailleurs, un encouragement à Ahmed. Et puis, même les vies professionnelles, je dis bien, ce sont nos propres initiatives. D'ailleurs, c'est d'où je continue à l'association, c'est notre objectif de la prochaine association. هناك ستنشئون جمعية للتكفل بإدماج عندنا ترخيص منذ شهرين فقط، ترخيص لتأسيس جمعية للتكفل وإدماج أطفال في حالة إعاقة. وحنا الجمعية طموحاتنا كبيرة، إن شاء الله ربي يقدرنا يا لو كان نديروا 50 ولا 60% سي ديجا بيان. وهذه الجمعية الأهم المهمة تاعها هي أولا تشخيص مبكر، تكفل المبكر، ثم إدماج أطفال حسب الإعاقة ومتابعتهم، يعني ماشي ندمجوهم ونخلوهم، إدماجهم ومتابعتهم حتى البكالوريا، حتى يروحوا للجامعة ومن بعد من تما نشوفوا. وهذا المحور الأول. المحور الثاني هو التكوين. احنا ماشي مدرسه التكوين، ولكن نديروا دي سيمينار، خاطر الجمعيه تاعنا مكونه الطاقم ام لا لكل مؤطرين، وحتى مثلا الاخ اذا حب يبعث لنا مؤطرين تاعو يحضروا معنا. احنا نعملوا مع كل الجمعيات، ما عندناش ماذا بينا يكون تبادل بين الجمعيات، ماشي كل وحده تخدم وحدها. وعلاش عندنا هذا الطموح؟ لان الجمعيه مكونه من اساتذه اللي عندهم 30 سنه 40 سنه في الميدان، يعني طول حياتهم هما في الميدان. والاخر والبحث العلمي، لان مخصوصين بزاف في البحث العلمي. الجزائر في الثمانينيات كانت اليتي ليدر سور لو بلان افريكان اي دي بي عرب، كانوا يجوا يتاثروا ويبعثوا لنا المؤطرين عندنا. دوك جاب لي ربي رانا ولينا شويه اللور. دونك يكون البحث العلمي ماذا بينا نعملوا مع لي زونيفرسيتي، يكونوا جو سي با دي شيرشور يجوا نعملوا معاهم. ولكن احنا ما نزيدلكش كل المحاور، ولكن دوكا باش نبداو نخدموا عندنا مشكل وعاويص هو نو لي لوكو. ما عندناش المقر، ما عندناش مقر، ما عندناش مكان وين نعملوا انطلاق المشروع. احنا نغتنم الفرصه. حتى وزيره التضامن الاجتماعي والوزيره السابقه درنا لها ارسال، ماذا بينا تعاوننا باش تعطينا دي لوكو. طيب، وكل الناس اللي يحبوا يعاونونا مرحبا. اذا بالنسبه لي نتحدث دائما عن سوق الشغل بالنسبه لهذه الفئه، يعني الحكومه لا تعرف العدد الحقيقي ربما للمعاقين في الجزائر. حيكون من الصعب اعداد بطاقيه خاصه بالمهن، يعني كما تحدث سيده فضيله، يعني تمكن انه نصنف لكل نوع من الاعاقه العمل اللي يستطيع ان يقوم به هذا الشخص المعاق. فعلا هو وضعتي النقطة على الحرف، فمهم جدا نعرف الإحصائيات الدقيقة. فللأسف أنه في كل سنة نسمع حوالي كذا من إعاقات، ثم أن تشمل كافة الإعاقات، الإعاقات الحسية، الإعاقات الحركية، الإعاقات الذهنية. هذا من جهة. من جهة ثانية، عندما تحدثت السيدة في مشروعهم، نتمنى لكم التوفيق إن شاء الله في موضوع إدماج ذوي الإعاقات أو ذوي التخلف المعرفي في المدارس، فهذا راهن إلى سلسلة من المعايير. فأهم شيء هناك مقاييس، بروتوكولات مثل ما قلتي، تنحصر ولا تقتصر على طلب الباحثين على الاخصائيين في هذا المجال لاكتشاف، لانه موش كل الحالات تندمج مدرسيا. هناك ما يسمى بالو موديل دو كومبانيومون بيرسوناليزي، يعني هناك دمج مهني، هناك دمج اجتماعي، هناك دمج مدرسي. معنى هذا اساسي جدا. فاعود على بدء انه لابد لنا من احصائيات دقيقه، فبقدر ما كان الاحصاء بقدر ما كانت الخطوات ثابته.
وبقدر ما كان الإحصاء عام وفضفاض بقدر ما حيكون لا نصل إلى نتائج عام يعني في الجزائر هو 10 إحصاء بما وقل. يعني حتى نتحدث أيضا عن إشكالية عدم تمكن المعاقين من الاستفادة من الإدماج في يعني في العمل. الكثير ما نسمع أنه الجزائر تولي اهتمام كبير لهذه الفئة على مدار سنوات. نشوف أنهم دائما يشتكون من المنحة اللي تقدم لهم والتي كانت يعني 3000 دينار 4000 دينار والآن منحة 10000 دينار، ولكن لا تقدم لجميع المعاقين. ما رأيكم يعني في هذا؟ هل فعلا لأنه الجزائر لا تمتلك يعني الإمكانيات حتى تقدم لمليون شخص معاق المنحة اللائقة به؟ أنا نعطي رأيي. الجزائر تمتلك، الجزائر c'est un pays très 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 riche où l'handicapé, mais 10 000 dinars, c'est rien du tout pour subvenir à ses besoins quotidiens. 10 000 dinars, moi je dis à haute voix que je crois que c'est... ما لقيتش الكلمة. 10000 دينار، حنا ب 50000 دينار، واحد اللي عنده 50000 دينار وما يوفرش كلش كي يكون عنده طفل واحد ان هانديكابي سورتو ان هانديكابي كي نا با دوتونومي اي تو 10000 دينار جو كخوا كو استهزاء. الجمعيات يعني هل تناضل من اجل انه ترتفع منحة المعاقين؟ والله سي نوتر اوبجيكتيف. وي ففعلا لابد لنا من توحيد الجهود كجمعيات كمراكز ككل. فبمعنى لا يمكن أنه فقط الجمعية تناشد هذا الموضوع والبقية يتفرج. فالمعاق وذوي الاحتياجات الخاصة هو هدف الجميع لأنه يحتاج إلى إعالة كلية. فمثل ما قالت السيدة الفاضلة أنه 10000 دينار لا تمت بسلام لأي شيء. فكي نشوفوا ممكن حاجيات اللي بوزوا تاع الطفل ذوي الاحتياجات الخاصة في استقلاليته لوتونوميتي، شحال يسحق من حفاضات مثلا، شحال يسحق من دي تيست ولا دي راديو اللي يديرهم لي فوتي ولا مثلا ادويه ولا دي كالم ولا ليسونسيال. راح نصيبوا ممكن بعيد كل البعد هذا التقدير تماما. من هذا المنبر اختم فرصه فيما اذكر جيدا انه في برنامج الرئيس انه اولى اهتماما في برنامجه لذوي الاحتياجات الخاصه. فنناشد كل السلطات المعنيه الى ان نقوم ونهب هبة جيدة تجاه هذه الفئة. ففي دول متقدمة تقاس معايير التقدم، من بين معايير التقدم في بعض الدول هي مدى عنايتها بالأطفال ذوي الاحتياجات الخاصة. نجد في بعض الدول المتقدمة أن المعاق عندما يخرج إلى المنزل إلى غاية أن يقضي حاجته سواء كان في المتجر أو في الملعب أو في العمل لا يحتاج إلى أي شخص تماما. فيجب يعني إعادة النظر وعن كثب في هذا الموضوع. طيب سيدة فاضلة، كيف تنظرين إلى الدعم المادي لهذه الفئة؟ الدعم المادي أنا في بالي كما الزملاء ما نعاودش نقول واش قالوا، ولكن أنا الدعم المادي يعني نأكد عليه هو التكفل بهذا الطفل حتى نعطوا له الوسائل اللي للإعاقة تاعو ما تكونش عائق في حياته اليومية. هذه وحدة. زوج يكون عنده عامل حسب الإعاقة ديالو، لأن كاين معاقين ممكن يعملوا، ولكن دائما هذا التخوف لا ما نخدموش. مثلا كاين أطفال عندهم مهنة في يدهم يديروا التكوين المهني، يديروا منويزغي على الخشب النجار، يديروا النجارة ويديروا الانفورماتيك ويديروا أشياء كثيرة، ولكن ما يسيبوش عمل لأنه يخافوا. لازم تغير النظرة هذه أساسية. تغير النظرة للمعاق، ولكن ممكن يعمل، ما كاش عنده مؤهلات يعمل بها. وهذه نظن على أجمل حاجة لما الطفل يصبح عادي. وكاين حاجة ثانية لازم نقولها، لأن الأطفال المعوقين خاصة ثانيا الأولياء كي يكبروا، وهذه لازم نفكروا عليها. الأولياء كي يكبروا يقول لك نخلي وليدي لما نخليه صحيح راك في الميدان. هذا يقعد لهم دائما تخوف، هذا انا كبرت من مواجهة يشوفوه يكبر ولكن ما عنده عامل، ما كان والو،
كاين والو، يقول لك غدوه تغمض عينيه يهضروا واش يصروا لهاد الولد. طيب سيدة حورية، ظني أنه يعني الثقافة أيضا تبدأ يعني لما نشوف أنه هناك يعني ربما أماكن خاصة بالمعاقين نحن نفتقدوها، لما نشوف أنه هناك طرقات أيضا مهيئة لذوي الاحتياجات الخاصة حتخلي عند المواطن العادي أنه هناك فئة أخرى تعيش معنا يجب احترامها وبالتالي تقبلها في المجتمع، تقبلها في المدرسة وأيضا في العمل. الثقافة هي ثقافة دور أساسي pour la vie du quotidien, c'est normal. ودوك العقلية تبدلوا، الناس راهي مثقفة. l'handicapé il est pris en considération ماشي كيما كان quand même. Et puis donc comme tout le monde sait que tout le monde personne n'est à l'abri. واحد ما ضمن روحه، دوك عندهم كاع هذه الفكرة، واحد ما ضمن روحه. اليوم راني نشوفوا هذه الطرقات مثلا exactement un petit geste n'importe quel geste تقدر تولي معاق وتولي كيما هو. donc nul n'est à l'abri. الثقافة نظن quand même ولا غير franchement à travers par rapport aux années كيما بدينا و par rapport هاد les années quand même تغيرت بزاف والثقافة والناس دوكا تقفوا. مثلا في كاين جمعيه في باب الواد، جمعيه امل، نحيي الزميله الاخت حزيه مثلا دارت مع القصبه، مع بلديه القصبه، داروا دي في الطرقه كامل ما شافوا ولا شفتوهم كيما لا كازوغا، كيما داروا دي كيفاش اسمهم دي تروك دي بونت لي فوتوي رولا. وهذوك لي بونت ماشي غير هما اللي يستفادوا منهم، حتى العبد الكبير مثلا اللي عندهم الاطفال الصغار يعني يستفادوا منهم، يشوفوهم لان كاين لو سيجل تاع المعوقين، ولكن يشوفوهم هذا مبادره. انا نحيي هذه المبادره، مبادره جميله يستفادوا منها الاخرين ويشوفوا باللي داروها للمعوق. يعني باش نقول الجمعيات ممكن ثاني ينشطوا باش في التحسيس يعني هناك هذا يعني الرغبه في تحسيس المواطنين، لانه حتى الشارع ايضا يمد هذيك الثقه للمعاق انه هو شخص يعني يمكن ان يدمج في المجتمع بطريقه عاديه ويمكن له تقديم ايضا اضافه لهذا المجتمع. فعلا المراكز والجمعيات يتحين عليها انها تساهم في تحسيس وتوعيه المجتمع، فهناك الخير في المواطن الجزائري اكيد، فلا ندعو من هذا المنبر الى التشاؤم لا، فهناك الخير انما نريد ان يعمم في اقصى نطاقه. لماذا؟ لانه هذا المعاق ذهني خاصه ذوي الاعاقات الذهنيه يحتاجون الى اعاله تامه. اذا ما قلنا اعاقه حركيه فهناك سلامه عقل، لست بصدد التمييز لا، انما اذكر نعم، فهذا مهم جدا. انما موضوع التحسيس والتوعيه يجب ان نبادر فيه. بهذه المناسبه اغتنم فرصه ان هناك برنامج باذن الله تعالى كان بالامكان يكون في برنامج يوم 14 مارس، وهو برنامج ورشه ادماجيه بين الاطفال مدارس العامه واطفال ذوي الحاجات الخاصه. فنعم سميناه تحت شعار اشركني وسوف افهم. معنا بات من الماضي أننا نتحدث مع الطفل نقول له بضمير الغائب يجب أن تهتم بالمعاق وتلك نظرة الشفقة والدنيا وما إلى ذلك، إنما نحتاج منك أن تصحبه في يوم الورشة في يوم 14 مارس لمدة 4 ساعات 5 ساعات وتتمتع وتستمتع وتعيش عالمه في ورشات رسم، ورشات فن، ورشات علاج بالفن، ورشات تأهيل رياضي. كل هذه الورشات الطفل يتعرف عن صديقه ويتعرف عن صديق جديد وهو من ذوي الاحتياجات الخاصة عن كذا. هذا مثلا هو برنامج إدماجي، برنامج توعوي في فئات الصغر. هذا الطفل نأمل فيه بإذن الله تعالى في المستقبل أنه سوف يكون متخصصا في المجال، يكون صاحب مركز، يكون صاحب جمعية، يكون متفهم لهذه الفئة. شكرا جزيلا، كل التوفيق سيد أحمد سكوتي مدير مركز رايحين لذوي الاحتياجات الخاصة. أشكر أيضا السيدة حورية إفتان منسقة بيداغوجية السابقة للأقسام المدمجة، وأيضا السيدة فضيلة علواش رئيسة مصلحة سابقة بمديرية النشاط الاجتماعي والتضامن. أشكركم لحضوركم في الرابعة ميديا لهذا الخميس. مشاهدينا أشكركم للمتابعة، إلى اللقاء. شكرا لك.